انا نشوفوا مولود. يا خو انا مولود يوم ماذا بيا اليوم يدوها اليوم خاوتنا، وان شاء الله يعلقوا النجمة. حنا خاوه خاوه، حنا complet الجزائر، مولود اليوم خاوه خاوه، حومات كيف كيف، وان شاء الله يدوها ويعلقوا النجمة. السلام عليكم. النجمة تاعنا ورانا نستناو فيها من هذاك العام، وان شاء الله خاوتنا كما كان يقول مولوديه ان شاء الله نفرحوا لها خاوه خاوه.